تذهب إلى السوق فتصدم بالأسعار الخيالية، وإن بحثت عن السبب ترى أن الدولار متحكما بكل شيء. تتساءل: يا ترى كيف نشأ الدولار؟ ما السبب في هيمنته وطلبه أكثر من العملة الوطنية؟ لماذا تعتمد عليه أغلب التجارات العالمية؟ ولماذا يكون السبب في انهيار اقتصادات بعض البلدان؟ لتعرف أجوبة هذه الأسئلة وغيرها من المعلومات تابعنا في هذه الحلقة، ولا تنسى الاشتراك كي تتعرف إلى المزيد. في العام 1620 أبحرت سفينة بريطانية من روثرهيد في شرق لندن إلى الولايات المتحدة الأمريكية حاملة بريطانيين يملكون النقود والذهب، وسرعان ما نفذت نقودهم فأصبحوا عاجزين عن شراء احتياجاتهم، فلجأوا إلى التبادل نحو استبدال الغذاء بالأصداف، وتطورت التجارة ليصبح التبادل بالذهب والفضة، وكان ذلك خيار المستوطنين الوحيد لأن السلطات البريطانية رفضت مساعدتهم ولم تسمح لهم باستعمال العملات البريطانية، فتداول العملات الإسبانية التي يملكونها والتي تم تداولها في الولايات المتحدة في القرن التاسع عشر، وقد أدى تشدد الحكومة البريطانية إلى حدوث ثورة ضدها وإلحاق الهزيمة بقواتها في العام 1783. ويقول بنيامين فرانكلين أن الكونغرس أصدر الكثير من النقود لشراء الغذاء والسلاح واللباس لهزيمة القوات البريطانية، وعرفت هذه الأوراق بالكونتيننتالز. مع انتهاء الحرب فقدت هذه العملة قيمتها، فاجتمع المجلس القاري وأصدر الدولار في 6 يوليو من عام 1785. سكت العملة في العام 1792 بسبب بعض الخلافات، ومر 70 عاما حتى طبع الدولار لأول مرة باللونين الأسود والأخضر منعا للتزييف. ولكن كيف اعتلى الدولار عرش القوة وأصبح قبضة حديدية تسيطر على عالمنا المعاصر؟ حصل انهيار اقتصادي في أمريكا في العام 1907، وأفلست جميع البنوك، ما دفع الأمريكيين إلى البحث عن حل تمثل ببناء بنك مركزي ينظم اقتصاد الوطن. شكل هذا البنك المركزي دعما للحكومة الأمريكية، بما أنه كان يطبع لها الدولار حينما كانت تحتاج إليه مقابل الذهب. وفي الوقت الذي تعرضت فيه الدول للحروب كان الدولار بأمريكا قد تطور لأنه مرتبط بالذهب الذي تمتلك أمريكا القوية أمنيا وعسكريا واقتصاديا ثلثي مخزونه في العالم، فاستغلت الفرصة للسيطرة. قبل انتهاء الحرب العالمية الثانية في العام 1944 اجتمع حوالي 730 مندوبا من 44 دولة من دول الحلفاء بدعوة من أمريكا في بريتن وودز للاتفاق على شكل النظام الاقتصادي العالمي الجديد، واعتمدوا فيه الدولار بصفته عملة بديلة للذهب، وبذلك أصبح على كل الدول أن تمتلك احتياطا أجنبيا منه، ما جعله عملة عالمية لقيمته الحقيقية المرتبطة بالذهب. واعتلى الاقتصاد الأمريكي عرش الاقتصاد العالمي وازدهر، لأن كل العمليات التجارية كالجمارك الدولية والبورصة العالمية والتجارة الخارجية وبيع البترول والكثير غيرها اعتمدت على عملته، وبذلك اكتسب الدولار كل هذه القوة. في العام 1971 حصل ما يعرف بصدمة نيكسون بعد خروج الرئيس الأمريكي آنذاك بتصريح مفاده أن حكومته اضطرت لطباعة الدولارات من دون احتياطي من الذهب أثناء حرب الفيتنام التي كلفتها الكثير من المال والعتاد. وبما أن الحكومة الأمريكية أخلت بالاتفاق، قررت بعض الدول إصدار عملة موازية للذهب، اليورو، بينما وثقت دول أخرى بالسياسات المالية الأمريكية، بما أن السوق الأمريكي قوي عالميا وخزائن هذه الدول ممتلئة بالدولار. مع مرور الأيام عقدت اتفاقيات وقامت حروب وثورات وكثير من التغيرات في عالمنا أدت إلى تربع الدولار على العرش، فبات يحكم هذا العالم بقبضة من لهب. فهل سيحافظ الدولار على هذا النفوذ أم ستنكسر شوكته ويتزعزع عرشه؟ أجب عزيزي المشاهد بالتعليقات، ولا تنسى الاشتراك وتفعيل الجرس ليصلك كل جديد.